Projet. السلام عليكم. بدون اي مقدمات، صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام وتفرج تمتع. خويا ال boxe على يا حافظ ريتلني. شوف، دار لي العنكبوت. العنكبوت هذه بسيط فيها، انا لازمك دير لها الشخصية تاع يوسف، بصح راني داير بزاف شخصيات الغالب. ها شوف، يطلق الزوجة على الراس، طلق الزرودري، بط الراس يطير. خويا ال pique هذه لازم تحررها خويا، لازم عمرو شكارة تاع دم. انا ال shotgun اللي نخدع بيها باك ولا نخلع بيها كاش واحد. ها وجه، ها راسك، هات راسك، هات راسك، هات. حكم غير كوانا برك وريح. كون يخلونا نعمرو غير شكارة دم، والله زوج بزاف علينا. ها وجه، ها شيطان يا خويا، بس ماشي كيما الشيطان تاع اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ارواح، بسم الله الرحمن الرحيم. الشواطين، سبي، بسم الله الرحمن الرحيم. اذكروا الله، اذكروا ربي سبحانه. لازم الراس يطير على بالك. ال pique صعابت والشخصيات صعابت، ومن 2019 وحنا نلعبوا في ال boxe لدروك تبدلت الحالة كاع. باه تلعب ال boxe دروك يحب لك على بالك، يلزم لك تعيا باش تجيب partie ولا زوج. ابن عمي بزاف شخصيات. ها شوف، تعنكبت الارض حفيظ. ها وجهه العنكبوت دايرة كراعه. يرواح، خرج من حشيشتك. الحشيشه معليش، حشيشه قديمة كيما العنكبوت تعيي اغلبية الجواره اللي شغل صامته. العنكبوت تحكموا وتقتلوا، ماكش قادر عليه ولا. شوف، ها استنى برك يجو هنا. الرقصة نحو بها stress. مازال 4 كيلات، ماهيش حاجة. في partie تاع بويا يعني طولت الحالة شوية. نديرو النش، نديرو النش كاش واحد يجي. مازال انا متأكد يجي، هو على بالي. ها وجه حفيظ حفيظ حفيظ، double victor، double victor. راسك، هات راسك. ما يعرفش كاع كيفاه يموت مسكين. لازم الدور ثاني. ال pique مش غادي تقعد. ها برا، ها دير ثلجة. وش بيه هذا؟ نبعث له سكايلر راسك، تيري عليه بال shotgun من بعيد. يا ودي ما يجيش هذا. ذاك لازمك تروح ليه. ما يتحركش من بلاصتو، هو راح يستناني من هنا. normal، استناو احنا منا. تسمى ما تجيش انت ولا كيفاه؟ ما عنديش حل واحد اخر، لازم بوشيلو على بالك. نقعد نستنى فيه هكذا، الفيديو يجي طويل بلا فايدة. يا حسرة، واحد راه يتيري من بعيد. يا لطيف، ارواح هات راسك قبل ما يدونا في زوج. يا لطيف يا لطيف، يا ربي يستر. باقي لكم بركة خاوتي، بالواحد برك، بالواحد، ما تكسرش الثلجة. مزية ما عندوش ال launcher الصغير هذا، كان طير لنا ريسان منا. بصح وراه، راه فوق ال rocher هذاك باينة. ايه تحشيشة تحشيلي. هو لازمني نخرج منها، ما فيهاش les grenades. الحرب ينوضوا عليك الدم، ما عنديش والو. اسمح لي واسمح لي واسمح لي. الوك هذا فاش يعجبني الوك. انا دم ما عنديش، لازم ندير لازم نتراجع. هذا تراجع تكتيكي هذا. حوسوا على شكايرة دم، نبحث عن الدماء. اريد ان هاي واحدة. ها déjà هبط من الفوق. ها تسمع غير صوته، بصح وراه مانيش عارف. déjà انا دمي راه معمر، انا وشكارة الدم هذيك هي بعيدة. نرجع نقتلو كش واحد نلقاو ريحة الدم وخلاص. ها déjà هاي كاين المستنشق، اضرب المستنشق. صح، حفيظة حفيظة حفيظة، ارواح ارواح، تعال الى هنا، تعال. اسمع لي اسمع لي يا خويا، اروح الدم ما كانش. اخرج ارواح. يدخل غير في الحاشية تاع الباب، يجي عندي بك. راسك راسك. ال headshot 193. كيف هذه 193؟ ما عجبوش الحال، دير لي الايموجي، ما عجبوش الحال. ايش راح ندير لك يا صاحبي؟ اسمح لي، بالك واحد من القروشة. ايه نشرو gilet. نشرو شكارة الدم هذيك تاع باطل. جيري قبل شكارة دم، نجيبو casque شوية مستنشق. غير من ال peek هاو يتيري. شوف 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 وراه، شوف راه مرتكز ركبة ونص. هذا راه كان مخزون، هذا خرجته غير la zone. هذا كون ماشي la zone ما يخرجش. هذا الحشيشة هذا كيما الفار يخرجوا غير الماء. يتيري عليها، خلعوها خاوتي. شو الخدعة شحال مليحة، خرج من الحشيش يخرج. لا من راه كان يتيري، هذاك هرب له في الطوموبيل déjà، راه حابس تم، راهم قدامنا. 8 كيلات لاباس. هنا لداخل الطوموبيلات راهم ياسر اخويا. هنا لداخلكم يخرج بارك يا ابن عمي. كسر الثلج يا اخويا، كسر الثلج يا صاحبي. ارواح يا راسك هرب لي. هو جات la zone هذه، la zone تاكل هذه. نديه للدار هذيك بصح في وسط la zone. هو قعدت نمشي معاها في la zone هنايا يكمل عليا. نديرو غير شكارة دمو نفحت له هذا. ها نتلاقاو لهيه. اللعب في la zone ما نشتيهش انا، ديما تخلص عليا مال في la zone هذا. ها هي هو ثاني راه رايح. باينة ال fight نتاع la zone خاسر فيها، خاسر فيهاش نقاش فيهاش. قالوا نكمبرو هنا في الدار هذه، نكمبرو في هذا الدار هنا، ما بقاوش بزاف، راهم باقيين 5، راني كاتل 8 لاباس. déjà هكا نبقاو 4 شوية تكمبي راك تعرف باش نجيبو booyah. مادام لحقنا لهنا ب8 كيلات لازمنا نجيبو ال booyah، ما فيهاش قالوا كاع هذه. كل بلاص قعدوا 3، واحد راه هنا فوق الدار يحبش يهبط. هبط في الطوموبيل، بغيت نرفد الطوموبيل رفدها. بابا بابا اسمح لي اسمح لي اسمح لي. في الطوموبيل لازمني نركب له في هذيك الطوموبيل. ليه جا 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 شي دالو صايب. انا ثاني نركب في الطوموبيل، انا ندور واحد ثالث خلاص la zone اخويا. او دحسن تيراه قاعد تغني وهذا اللي راه راكب في الطوموبيل. ها ايه كسرها على بالك التراكتور هذا يكسر هذا الخير علينا. هو لازمني نهرب وما يتوشينيش يا حسرة، راح يشعلها فيا النار على بالك. بدات تدخن هادي يكون يولي توشيني كيما هكذا يكسر لي طوموبيل على بالك. كسر لي طوموبيل ويدها سنين موت هذه الموتة كاع شينا ما حبش يهبط اخويا. كون تبعدنا la zone غير شويه التراكتور هذاك ثاني. شوف العب يا اطفال. شوف شوف نحبستو هذيك، نحبس الطوموبيل عند الدروب ما عنده ما يدير لي، يهبط يهبط عند الدروب. يا هو يتحسني هذا، لازمني نحبسها عند الدروب سوا سوا. هكذا هنايا نهبط اتجاه هبط. parce que تكسر له الطوموبيل، راه يكسر لي في الطوموبيل باش يطلع هو في الطوموبيل تاعو يدهسني. انا ثاني نكسر لك. يا نشعل لك فيها النار، نشعل لك النار، نشعلها لك في الدراجة. ونشطح ثاني يا سيدي. فايتي لك عادي تالي، يلا غالب تالي، يا فيك يا فيا. وراك رايح؟ شوف خاوتي، شوف لاش بارتي. حفيدة حفيدة حفيدة. هو انا هذيك الشخصيه اللي درتها كاع مش عرفتها. شد راسك، شوف شوف هي جاتني 191 ما على باليش اخاوتي واش بيها الهيد راحت لي قبيل 191 وذاك هاو سكر على روحه. دير له القنابل اخلعوا اخاوتي، الخلع خير من هرب. طرطقتهم في روحي. شد راسك هي شوف 191 كنا نلعبوا معاه راح روحه. انتحر اخاوتي انتحر اخاوتي. 3 لي هيد شودو بصح 191 مانيش عارف علاه راحت لي القبعة. انا قتلت بها بزاف. ربي يحفظكم القروشة وبارك الله فيكم خاوتي.